السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناتي. والعواشر مبروكة ورمضان كريم بالصحة والسلامة، وإن شاء الله دوزوا هاد الأواخر شهر رمضان بالغفران والصحة والسلامة، والله يطلب شي حاجة ربي يعطيها له. المهم البنات جبت لكم واحد الغريبة معلكة زوينة، السر ديالها هي تطيب غير 5 دقائق في الفرن، يعني عندكم ما طيبوهاش. يعني كاين شي قنوات حطوها ما طيباش، ولكن البنات أنا ديجا هاد الحلوة تنديرها في داري من شحال هادي، يعني قديمة، اللي هي كنت تنحطها في تبسيط الفرن ونسطحها على طبسيل الفرن، نقطعها مرصوصات على شكل ملفاي، ونصايبها بالكوفيتين ونفندها في الكوك ولا الجنجلان تتجي او كاوكاو مهرمش تتجي يا سلام. المهم البنات غادي نبتكروها غريبه يعني، وغادي نوريكم السر ديالها كيفاش غادي علاش نحطوها في الفرن. طيب باش ما تحرقناش، عندي هنايا التمر منقي ومفوره البنات مزيان باش يعطي داك العسل ديالو، وعندي هنا الجنجلان، وعندي هنا كاوكاو، وعندي هنا الكوفيتير جاري ديال المشماش. الكاوكاو عندي على 2 أنواع محمّر. ها أنتم البنات هنايا عندي نُص كيلو ديال التمر أو فوق نُص كيلو. المهم البنات صوبوا على عينكم ميزانكم، المهم شحال ما حطيتو من كمية شحال من كمية عطاتكم. المهم البنات أنا حطيت هنايا التمر، وغادي نديرو ماء زهر ضروري البنات، معلقة د الماء زهر باش غادي نطحن هاد المكون ديالنا باش تيعطي واحد النكهة، يعني يكون الزهر بنوع جيد ممتاز. المهم البنات لمّا التمر طحنته مع 3 د المعالق د الكاوكاو باش ديك التعليكة ما تحبسوش يطحن، ها هو دزت الكاوكاو ديالي تينطحنوا نيت عاوتاني، اللي غادي نوريكم القياس ديالو. كاوكاو الأحمر بالقشور ديالو، وكاوكاو الغليظ بلا قشور، باش يعطيني واحد اللون زوين، وما تعطينيش الحلوة غامقة، يعني ما نديروش كلشي بالقشور. المهم البنات لمّا نطحن كاوكاو غادي تشوفوا القياس اللي أنا غادي نحبس عليه باش تبقى لي الحلوة مهرمشة. المهم البنات هذه هي العقدة اللي درت، يعني التمر فورت مفور ومطحون مع الزهر، وعندي معلقة د القرفة، 3 د المعالق بالقبة ديال المشماش المربى، وعندي معلقة ديال الزهر، وكي قلت لكم ربما ننسى معلقة د القرفة نعاودها مرة واحدة أخرى. المهم البنات نجمع المكون ديالي باليد مزيان مزيان باش نحصل على ديك العقدة اللي أنا بغيت. ما توضعوا البنات لا بيضة لا خمارة لا حتى شي حاجة، هي بغيت نقول لكم ضروري الفران. لما نجمعوا العجين ديالنا البنات مزيان ونعرفوا بان المكونات ديالنا كلهم نساجموا مع بعضياتهم، ما تبقى حتى شي حاجه مع مكوره او شي حاجه. التمر ديالنا البنات تيجي سهل لما تنفوروه وتعسلنا وتنزيدوه مع ديك المسهر، تيعطي واحد التعليكه زوينه، وفي نفس الوقت البنات مغذي. تشيلوا داك التمر البنات اللي جاهز ما تتعرفوش كيفاش مصنوع وباش هذا واش نقي. اما هذا التمر ديالي مسحته بالزهر وفورته، ويعني وباليد باش تعطيو لوليداتكم شي حاجه زوينه. تنحطوا البنات تبسيط الفرن ديالنا مع الورق، وتنحطوا الجنجلان ديالنا ونبقاو نكورو ونحطوه في التبسيط. والفران ديالي راه تنسخنو مزيان باش لما نوضع الغريبه ديالي غادي نوضعها، حيت انا عندي الفران ديال الغاز. غادي نحطو غير 5 دقائق على نار مهيله، 2 دقائق من الفوق و2 دقائق من التحت، صافي باش ما تحرق لياش، وباش تبقى داك التعليكه ديالها اللي انا بغيت. المهم البنات غنبقاو نحربلو الحريبلات ديالنا اللي نكوروهم، ونبقاو نضغطو باش الشنجلان يلصق لنا على الكويرات ديالنا. كاينه البنات اللي يديروهم في كويغطات ديال الحلوى ويدير عليهم الشكلاط، او يعني غير هكا كويرات بالشكلاط. يعني اي حاجه درتوها انا بغيت نديرها غريبه، يعني هي اللي قلت لك ديجا درتها انا مرسويات على شكل ملفاي، جات رائعه جدا وفي نفس الوقت صحيه. المهم البنات غادي نبقى على هاد الكويرات هكا، ومنين نجي نكور غادي نضغط باش الجنجلان ما يتحيدليش منها، وغادي نستف اللاطه ديالي. المهم البنات غادي نعاود لكم شي شويه نرجع لكم المشاكل ديالي والغياب ديالي اليوتيوب. غادي تقولوا علاش ليلى غيبتي و3 شهور او 4 شهور او 5 شهور. المهم البنات راني غيبت لظروف خاصه، اللي كان عندي مشاكل البنات، اللي صراحه هاد القناه دوزت عليها العذاب 3 سنين وانا معاها، حتى قديت الشروطات ديالها. اي اخت اللي تكون عندها قناه غادي تحس بيا، يعني الشروط ديالها ما ساهلش البنات. 1000 ساعه، عفوا 1000 أبوني، شوية عاوتاني 4000 ساعة، اللي ماشي غير أجي وجمع ومونطي الفيديو وحطي وضربي تمارة ولما توجد باش تفرحي بها.
تتجي وحده وتتحيد لك القناه ديالك تما فين تيبقى فيك الحال. والحمد لله والشكر لله، ما تيشد ربي البيبان حتى تيحل الابواب. واللهم لك الحمد، الرزق في يد الله، ماشي الرزق عند العبد. تنحمد الله ونشكره، واللي يطلب شي حاجه طلب شي حاجه يطلبها من عند الله. اما البشريه هذه ما عندهم ما يديروا لكم. هذا هو. ولكن الناس كاينين الناس الخيار وكاينين الناس ديال الخير، ولكن كاينين الناس الله ينعلها سلعه. المهم البنات ندخل لكم في الموضوع ديالي. واحد النهار كنت دخلت اليوتيوب ولقيت انتصار الشماليه كتدير العرس لبنتها، وعجبني واحد الفيديو هزيته، ما حطيتوش كامل ولكن نقصت منه شويه شويه، وحطيت واحد الدفوع كانت دارت. المهم البنات واحد النهار دخلت عندي بالتعليق، السيده عمرها ما دخلت لشي قناه صغيره التعليق. الله يا ربي، واش المستوى وصل للمستوى؟ حنايا ناس مشهورين، علاش غندخلوا للقنوات اللي صغارين ونتفكروهم؟ لا، غادي ندخل غادي نعايرها شويه. المهم فعلا البنات دخلت عندي، انا ما عشتهاش نهائيا. شافوها شي بنات كانوا دخلوا عندي جداد وصحاباتي، وبقات تتهضر وهي تتعاير معاهم، هما تيعايروها وهي تتعاير معاهم وهي تعاير. شنو تتقول لهم؟ شنو تيقولوا لها؟ شنو قالت لي في هذاك التعليق؟ قالت لي حيدي الفيديو ولا غادي ندير لك اللي ما غندير لك اللي ما غندير لك. المهم انا البنات ما شفتش، حتى البنات جاوبوها قالوا لها حشومه عليك. ناس برانيين الصراحه وناس نعرفوهم، قالوا لها حشومه عليك، السيده هزاتو. مادام الا انتيا ما بغيتيش بنتك تحط في اليوتيوب علاش حطيتيها؟ مادام حطيتيها في اليوتيوب راه حتى هي لا هزات، خليها ترزق الله من هذا الفيديو. لا ما شغلكمش تدخلوا سوق راسكم. المهم المعيوره البنات وبلا شي هضره ما عندي ما نقول لكم، خاسره ومراه كبيره وحطات المستوى ديالها هكاك وبقات تتعاير مع الناس. المهم انا دخلت عندها صراحه وقلت لها اختي سمحي لي، عجبني وزيتو، راه كان القنوات اللي صراحه هزوا البنات وراه ما داروا والو. المهم انا احسن انت منهم. قالت لي قلت لك حطي حيدي. شنو البنات الديفو ديالي الوحيد اللي انا ما حسبنيش بان الا هزيتي شي فيديو و واش كاتبك اليوتيوب غيجيك شي حقوق الطبع، يعني انا عاد باديه في اليوتيوب ما حسبنيش. المهم البنات مشات هي صفطات اليوتيوب، قالت لهم صفطت لي حقوق الطبع والنشر، وقالت لهم زولوا لها القناه وما عرفتش داكشي. قالت لهم هي بروفيسور في داكشي ديالها، يعني المراه عارفه وعندها واحد بنت عني تتقاد لها داكشي المسائل. الحمد لله كل شيء عند الله سبحانه وتعالى. شو دارت اخوتي؟ فعلا اليوتيوب صيفط لي واحد البريه، انا اللي ما شفتهاش، ولدي شافها قال لي ماما راه صيفطت لك واحد اليوتيوب واحد البريه. دخلت هانتوما البنات لما تنصوب الفيديو ديالي قطعت من الموضوع ورجعت لكم، تنشوفوا الجراره ونتقبوها في الوسط وغادي ندخلها الفران. هانتوما دخلتها الفران، شوف الشكل ديالها اللي عطات، تنفخات واحد شويه سبحان الله مع داك الكونفيتير والزهر والتمر ديالنا مفور. هذا هو السر، التمر مفور والزهر والمشماش المربى اللي تيعطيها تضاعف واحد شويه، واحد التعليكه ملي تجي تاكلها. المهم البنات داك الساعه تنزينوها بالشكلاط الابيض واللوز وكاوكاو داكشي باش ما بغيتو. المهم البنات صيفطوا لي اليوتيوب قالوا لي خصك تحيدي داك الفيديو، وراه صيفطات لك حقوق طبعا النشر وضروري خاصنا حنايا ندخلوا، ضروري خصنا نحيدوك القناه ديالك او طلبي منها السماح. فعلا البنات عطاوني واحد البلاصه البريه، دخلت طلبت منها السماحه وقلت لها شوف الا انا غلط عافاك حيدي الفيديو، حيدي لي حقوق الطبع والنشر وما نعاودش. والله يا البنات ما بغات تصيفط ولا شي 3 المرات وانا تنصيفط لها، يعني ما اعتبرتنيش، يعني هي قناه طالعه وانا فين غادي تشوفني؟ هي لاباس عليها وشبعات فلوس اليوتيوب، وفين تحس كرش الجيعانه تفكرش عاود عفوا الكرش الشبعانه تفكرش الجيعانه. ما اعتبرتنيش البنات، وفعلا القناه ديالي تحيدات وعطاوني 3 شهور المهله، عاد منين يفوت رمضان عاد باش نصيفطها يا ربي ردوها لي. وتنقول لها الله ياخذ فيك الحق يا انتصار، وما نسمع لك ما نغفر لك حتى الله سبحانه وتعالى، وما نتهنى لي خاطري تنشوفك تنتي بكيتي كي بكيتيني. وهذا هو اللي نقول لك البنات. المهم ما علينا، راه الا بغيتو شي حاجه طلبوها من عند الله. البشر راه الا بغاو يقول لك الحبايب ديالي الحبايب ديالي هكا في الفيديوهات ديالها، السلام عليكم الحبايب ديالي العزاز على قلبي. يا البنات راه بغات لكم غير تفرجوا لها في لي فيديو ديالها، راه ما كاين لا حبايب لا والو. الا لقاتكم منين تشدكم والله لا عقلات عليكم كيما شدتني انا. شحال وانا تنتفرج لها في قنواتها قبل ما ندير اليوتيوب وكانت عزيزه عليا وما عقلاتش عليا. المهم الله ياخذ فيك الحق يا انتصار، وانا وياك امام الله. المهم خلينا من هذا الشيء، ها الحليوه ديالي وجدات تاكلوها بصحه والسلامه ان شاء الله. وانتم يا البنات تشاهدوا هذا الفيديو ما تنساونيش من لايك والتعليق الزوين،
وتبارطاجيوها البنات، حيت علاش قناتي هبطات وبغيت نطلعها شويه باش نصيفطها للمراجعه. وشكرا لكم مره واحده اخرى. ها الحليوه ديالي تاكلوها بالصحه والراحه، تتجي غزاله ومعلكه. السلام عليكم.